الجزء بيبدأ مع جيونغ اللي بيحقق في القضية دي، والسايكو اللي بيقتل الستات واللي بيكون لسه في موقع الجريمة وبيروح يجري وراه وبيهرب منه. بس هنا ميجين بتروح تشوف أوراق جيونغ واللي بيكون بيحقق في قضايا لاختفاء الناس في منطقة سيوهان والمنطقة اللي هي فيها، وده كله والسايكو راح تجاه ميجين، وونغ بيحاول يوصل ليها ويلحقها قبل ما يخبطها، وبيفضل يجري بسرعة كبيرة على أمل إنقاذها، وده قبل ما تتخبط والورق كله بيطير. بس هنا السايكو بيقف قبل ما يخبطها أصلا وبيقفل النور، ومن الواضح إنه هيكون عاوز يقتلها وبتكون لسه مش شايفاه، وعلشان كده بتقرب منه وبتتأسف ليه، ولما بيكون يمسك السلاح عشان يضربها ويطلع بتخاف منه جدا، وده جونغ لسه بيجري اصلا وبينادي عليها، وعلشان كده سايكو بيهرب بالعربيه على طول وبيروح يطمن عليها، وبتكون ما شافتش لوحات العربيه بس عرفت لونها ومستغربه انه جاي جري ليها، فبيحذرها انها تمشي في وقت زي ده لوحدها، وبيقرر ياخدها ويمشي، وبتعرف انها عارفه كل حاجه في الحي فبلاش يقلق عليها، وبتروح تجمع اوراقه وبيكون مصدوم من مكان، وبيشوف ان الشخص ده هو القاتل وعاوزه تفتكر اي حاجه، وبتكون شمت ريحه غريبه زي معطر جو كده من الشخص ده، فهنا تشونغ وتشان بيكونوا مستنيين وصول ميجين لهناك، ولما بيشوفوا ان جونغ هو اللي وصلها بيفرحوا وبيفضلوا متابعينها ومش بيعرفوا اي حاجه من اللي حصل، وعايزينها تحكي اللي حصل بس بتدخل على طول وبتستغرب من تصرفاتهم اصلا، فبتدخل تنام وبتكون تعبانه جدا وبتفتكر الاوراق دي وعايز تعرف هو مين. بس هنا جونغ بيشوف الاوراق عن سلسله قضايا الاختفاء والستات اللي اختفت واتقتلوا، واللي منهم بتكون ام كانغ، وعاوز يعرف مين اللي عمل كده، وفجاه بيسمع صوت غريب، فبنروح للسايكو اللي بيوصل المكان غريب ده، وبيكون ده مكان جثة الاشخاص اللي بيقتلهم، وبيروح يقطعهم، ومن الواضح انه مريض نفسي، وبيفتكر وقت ما شاف ميجين وبتكون هي هدفه الجاي، فهنا ميجين بتكون نايمه وخايفه جدا، فبيعدي اليوم مع لمسان اللي هي ميجين، ويوم بتديها الظرف اللي فيها السماعه بتاعتها دي، وبتكون مستغربه، بس نكون بيتصل بجوانغ وبيعرفوا ان في ورقه من قضيه كان غيورها مفقوده، ومش عارفين مين اللي كان مسؤول عن القضيه وقتها، فبنروح الاخبار اللي حصلت للمشهور جوان وانقاذ لمسان ليه، وقرروا انهم يكرموها كانها شجاعه على حمايتها جوان وتضحيتها بنفسها كده، وبيخططوا يديها جائزه تانية، وبيقدموا بايك تشو وده اللي هيحل محل هيون عشان مشي، وانه كان مدير مركز طب اصلا، وبيرحبوا بيه، فبيروح يتكلموا عنهم اتخلى عن هيون بسرعه كده، وشايفين نفسهم مجرد متدربين ملهمش لازمه، وشايفين في ان لمسان هي اللي رفعت من مكانتهم بعد ما اخذت الجائزه دي اصلا، ومش عايزين مهاراتها دي تروح على الفاضي علشان النجم اللي انقذته كويس، وعاوزين يستغلوا ده، فبنروح ليون وهي نايمه ومش قادره تروح الراجل ده اللي بيجيب لها حاجات واللي بيكون مدير اعمال جيون اصلا، وبيروح يعطي لها هدايا وعربيه كمان، وكل ده وهي مش عارفه اي حاجه ومش مصدقه، وبتتصدم لما بتشوف ده، وبيأكد لها ان دي تبعها بس لامها، فبتتصدم عشان هي ملهاش ام، فبيكون عاوز يعرف لو ده بيت لمسان ولا لا، وبيستغربوا، فهنا بتكون بتنظف وشغاله بشكل كويس وهي مبسوطه، وبتفتكر وقت ما جيون حماها ودافع عنها، وبتكون عايزه تشكره، فبتكون في مكتبه وبيكون اشترى لها ايربودز جديده علشان يديها بدل بتاعتها اللي اتكسرت، وبتكون فرحانه كتير وبتمشي وهي بترقص، وبتشوف شكلها وهي بترقص ومبسوطه جدا، ففجاه يونغ بترن عليها وبتصدمها وبتقول انها تبقى تشرح لها كل حاجه، وبتقرر تروح لها جري، وبتشوف الهدايا دي كلها، ولما بتكون رايحه بتفتكر ان اهلها معرفوهاش اصلا، وبتقرر انها تاخد الحاجات دي وتتخفى فيهم، ولما بتدخل وبتشوفها بتخرجها بره على طول، فبتقول لها كل حاجه عنها، وبتفتح الباب وبتقول ان هي ميجين، وبتخلي يونغ مصدومه جدا وبتقول انها ممسوسه، فبتدخل تقول كل حاجه عن ميجين، وبتخلي يونغ مصدومه ومش مصدقه ان هي ميجين اصلا، وتفضل تقول لها كل حاجه، وبترن على ميجين وبتلاقي ان ده فونها، وبتخاف منها كتير وبتكون عايزه تضربها وصعبان عليها ميجين اصلا، وبتروح تضربها وبتحدفها على طول، ومش شايفه في انها لازم تصدقها، وبتضربها على طول بالقلم، وبتدور على ميجين ومش عارفه ازاي هي كده، وبتقول حتى اكتر سر هي عارفاه، وبتخليها مصدومه جدا، وبتروح تتاكد منها ومش عارفه ازاي هي بقت ست كبيره كده اصلا، ولما بتشوف ان الشمس بتغرب بتقرر انها تبص لها علشان هيئتها تتغير قدامها، وانها تصورها بلاش تستغرب، ولما الشمس بتتغير بتروح تتحول قدامها بالفعل، وده بيخليها خايفه جدا منها، وبتقوم تجري ومش عارفه ده حصل لها ازاي، وبتكون هتموت من الصدمه، فبيعدي الوقت وبتحكي لها كل حاجه، وبيكون معاها علاقه بخالتها لمسان وانها اتحولت بسبب القطه دي، ولما بتقول لاي حد مش هيصدق اللي بيحصل لها ده خالص، وعايزه تشوف فيديو القطه دي، وعلشان كده هي طلبت منها ده، ومش عايزه اهلها يعرفوا انها اتخدعت، وعايزه سعاده ان هيئتها ترجع لها من تاني، وبتكون شايفه في ان جون بيديها مال كتير، وعلشان كده يونغ بتعرفها في انه بيكسب مليارات بشكل سنوي، فانا بيكون جون في العمل وكل المعجبين بتوعه بيصوروه ومستنين منه اي حاجه، واللي مصمم تبع ده، والحق ان يونغ بتتكلم عليه وعلى ثروته وعلى اللي حصل له، وبتكون شايفه في ان حياته سهله، اما هي اللي متعذبه اصلا، فبتروح تتقرب منه وبتروح عشان تتكلم معاه، وبيطلع بكل سهوله وسط المعجبين بتوعه اللي بيحبوه جدا، فبيروح يتكلم معاها، وبتكون
عايزه ترجع كل هداياه علشان هي كتير وشايف ان ده تجاوز لكل حاجه، وبيكون عمل كده عشان يحافظ عليها وتفضل مش عايز تاخد منه اي حاجه ويبقى يجيب لها القهوه وخلاص. ولما بتتضايق عليها وبتمشي بيوقفها وبيعرفها في انه يبقى يشتري لها القهوه كل يوم وبيتفقوا سوا وخلاص. فبنروح لجيوون وهو بيحقق مع الشخص اللي كان عايز يأذي جيوون وبيكون مش بيرد عليه وبيبان في انه مش طبيعي ومش بيرضى يجاوب على اي حاجه وانه عارف اللي جواه علشان شتمه في حفل التوقيع، وبيكون شايف ان الكل منحاز ليه وعلشان كده كان عاوز يخلص عليه. وبيكون بياخد مخدرات وبيوروا له الفيديو اللي حصل وبيجيب اللوم على الست دي اللي دافعت عنه وبيتضايق على القمصان بشكل كبير وبيمسكوه. فبيمشي مع دوك وبيتكلموا عليه وفي شخص بيكون متابعهم كده وبيخططوا باللي يعمله. فبنروح لجيوون وهو قاعد وخايف من الشخص ده وخصوصا لما بيقرب عليه وبيكون جاله فوبيا من اي شخص لابس قناع وبيطلع يجري من المكان علشان يقدر ياخد نفسه وبياخد مهدئ قدام لمسان وبيبعد بعيد. فبتروح تعرفه في ان حياتها صعبه برضه فمش جاي تهون عليه وعايزاه يكون كويس وبتمشي، وده بيأثر فيه جدا وبيحاول يتماسك شويه وبياكل الحلوه بتاعتها دي وبيفرح منها جدا. فانا بتكون بترقص وجيونغ بيعدي من جنبها وبتقرر تروح وراه علشان هو كان شغال بره وما كانش في مكتبه وبتقرر شكره على السماعه. فبيستغرب منها وبيمشي على طول بس بتوقفه وبتديله حلوه وبتودعه وبتكون فرحانه وبترقص والكل بيستغرب منها. فبيروح لمساعدته في المكتب وبيكون عايز منها عمل اضافي بس بترفض علشان هي مش بتاخد اي مال عليه فمش هتضيع جهدها على الفاضي كده، وبيكون شايف انها مستهتره وجاهله وبيخليها تتضايق اكتر. فبتروح تبكي في الحمام ولمسان بتشوفها بترفض تكلمها وبتزعق فيها جدا وبتتضايق عليها كتير وبتكون مش عايز تقابلها بالليل علشان كانت كسرتها في بعضها. فجونغ بيروح لمديره وبيكون عاوز يغير مساعدته ويعين واحده تانية بس بيكون رافض علشان مفيش موظفين اصلا، وونغ بيفضل يواجه بكل حاجه وبيتاسف له وبيمشي. وتشا بيفكر هيعين مين وبيفكر في لمسان ويكون دي جايزتها اللي اتفقوا عليها. فجونغ بيتقابل مع كون وشايف انه قطع رجليها وهي حيه يعني ممكن تكون لسه موجوده وعايشه ومش لاقيين اي عربيه بالمواصفات دي وبيقرر يبحث اكتر وده علشان الموضوع غريب. فبيشوف العربيه دي وبيقرر يروح وراها علشان هي زيها وبيجري معاها على الطريق وبيحاول يمسكه بس في الاخر بينجح في الهروب منه بالفعل. فبيعدي الوقت وبيروح عند ميجين وبتفك الحظر بتاعه وبيقرروا يمشوا عشان اهلها متابعينها بس تشونغ بتقرر تاخده من الباب بالعافيه وده علشان ياكله وتشونغ بتروح تاكله اصلا وبتقرر انهم يدخلوا اوضتها ويتكلموا وبيستغربوا من امها اصلا. فانا بيكونوا عايزين يسمعوا بس مش بيعرفوا خالص. فبيوريها صور العربيه وبتكون بتختار ويحل كل حاجه ولسه مستغربه من الريحه اللي شمتها. فبيعدي الوقت وتشونغ بتودعه على طول وهي مبسوطه وده على ان ميجين عرفت تختار مدعي عام زيه كده. فبيعدي الوقت وبتكون عايزه تعرف قابلتها ازاي بس بتجري عشان بتتحول على طول. فانا بايك تشول بيتعرف على زمايله في العمل ومن الواضح ان بايك تشول ده وراه حاجه وبيركز في لمسان اللي بتروح لجيونغ وبتعرفه انها تشتغل بشكل كويس وبتكون اتعينت معاه اصلا وهو لسه ما يعرفش وبيروح يعطي الحلوه لكواك اللي بيستغرب من ده. فبيعدي الوقت وبتروح تطلع مع كواك وبيشكرها على التنظيف وبيستغرب انها طالعه معاه بل انها رايحه المكتب كمان وبيتصدم وبيكون لسه مفكرها عمليه التنظيف بس بيتصدم لما بيعرف انها مساعدته الجديده وعلشان كده بيروح لتشي اللي بيكون رافض يغيرها وبيمشي على طول وبيروح المكتب وهي بترحب بيه وبيستغربوا من بعض كتير. والجزء بيخلص على هنا فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.